للجمهور الموجود معنا بالاستوديو ولكل المشاهدين اللي عم بيتابعونا بالوطن العربي والعالم. كل شيء كان واضح قدامي، ما في لزوم تشرح لي شيء. اسمين والهدف واحد، انطرونا. سامي كنت عايز تقول ايه؟ والعين قاربت تحضن عماها. مامي مامي محتاجة عملية زرع كبد. زرع كتف ازاي يعني؟ Miss Lebanon, ladies and gentlemen, new Miss International. اوعى تقلي روح ال baby، أنا خسرت ابني وجوزي بحادث سيارة. وهيدا بيثبت انه نحن رجعنا ورجعنا بقوة بموسم جديد. يا روحي بنظرة عينيك أنا دايبي والله العظيم في صعبي والله صعبي هالدنيا بلا. Met you in the water, uh-oh, swimming in the shallow. سكر صباحك سكر. خلي سرك بسواد عيونك، سرها ميميلين. لبنان.